لا نيغاسيون قلنا باللغه العربيه هي نفي عباره. دونك اشنو هي لا نيغاسيون؟ لا négation d'une proposition et la proposition notée par نفي P ou كاين كنرمزو ليها بالديبار ou يمكن نرمزو ليها non P. Donc, cette définition, درتها لكم في فيديو قبل ياك. المهم خصكم تردوا لها لا نيغاسيون ديال بروبوزيسيون، ردوا ليها البال عفاكم كنرمزوا ليها بالنفي بي ولا ديبار ولا نون بي. دونك امتى كتكون هاد لا نيغاسيون فغي امتى كتكون فوس؟ لا بروبوزيسيون نفي بي ولا نون بي ولا ديبار اي فوس. Lorsque H, lorsque P est vrai. وعاوتاني la proposition هادشي فقط تذكير باش تكونوا معايا التمرين. la proposition نفي P est vrai lorsque P est vrai. هذه هي vrai donc هذه هي fausse. هادشي اللي كاين. دونك هاد النفي ديال العباره كيكون فوس فقط اذا كانت عندنا بي فغي. وعاوتاني داك النفي اللي هو ديال العباره اللي عندنا كيكون اي فغي اذا عندنا بي فوس. دونك الا عندنا شي عباره فغي درنا ليها البار ديالها او نون بي ديالها او النفي ديالها تعطينا عباره خاطئه صافي. دونك هذا كيتسمى لا نيغاسيون ديال البروبوزيسيون. الله يرضي عليكم وردوا ليه. ننتقلوا نوريكم العبارات اللي كيكونوا عندنا. كيكون عندنا الطابلو خصكم تردوا ليه البال. شحال دونك الطابلو هذا فقط رابيل نتوما غادي تستعملوا به باش تفهموا جميع الحوايج اللي عندكم في هذا الكور قبل ما نديرو التمارين. دونك انا هادشي غير عاودتو معاكم باش تفهموا. حيت كاين اللي ما تفرجش الفيديو دونك غادي يحتاج يعاود معايا هادشي. هادي لا بروبوزيسيون P. هادي لا نيغاسيون de proposition Px مثلا. هادي برضو Px. دونك هادي يمكن نرمزو هادي مثلا P1. هادي لا نيغاسيون ديالها لا نيغاسيون دو بي والرمز ديال لا نيغاسيون دو بي هي نافي بي صافي. دونك هادشي ردوا ليه البال عفاكم. دونك شنو معايا مزيان؟ الا كان عندكم شي بروبوزيسيون فيها كيلكو سوا اكس ابارتيان ار، كيلكو سوا اكس ابارتيان ار عندكم فيها بي اكس. النفي ديال كيلكو سوا هو ان اكزيست اكس ابارتيان ار، ماشي بالضروري ار. تقدر تكون عندكم هنا شي اونسومبل كيما دا يكون النوع ديالها. اللي مهم هنايا عفاكم ما تنفيوش هذا، عندكم ديروا لها تاني. ما يمكنش نديرو هنا تاني كيلكو سوا اكس ابارتيان ان اكزيست اكس ابارتيان صافي. ولكن عندنا ان اكزيست اكس ابارتيان فالنيغاسيون ديالها كيلكو سوا اكس ابارتيان صافي. هنا كاين عندك بي اكس دونك غادي ندير لها بي اكس ندير ليها بار. هنا عندنا بي اكس دونك نديرو هنايا بي اكس بار. دابا هذيك بي اكس كتكون مكتوبه عامه. تقدر تكون عندكم بي اكس ابارتيان دونك لا نيغاسيون ديالها بي اكس ما كندعمش ديالها ياك. وتقدر تكون عندكم شي بي اكس اكبر من او تساوي ا دونك لا نيغاسيون ديالها بي اكس اصغر قطعا من ا. وتقدر تكون عندكم حتى بي اكس اصغر قطعا من ا ولا نيغاسيون ديالها غتكون بي اكس اكبر من او تساوي ا. وتقدر تكون عندكم بي اكس كتساوي لنا ا ولا نيغاسيون ديالها راه بي اكس كتخالف لنا ا. وتقدر تكون عندكم بي اكس كتخالف لنا هنا راه ا عفوا هنا راه ا دونك لا نيغاسيون ديالها بي اكس كتساوي لنا ا. إلا كان عندكم هنا أكبر من أو تساوي نفترضوا هنا عندكم أصغر أو يقدر يكون شي رمز آخر مثلا بي إكس. هنا عندنا مثلا شكون يبقى لنا أصغر قطعا ويبقى لنا راه أصغر قطعا من أ نيغاسيون ديالو بي إكس أكبر من أو تساوي أ. دونك هاد الجدول نتوما خاصكم دابا تبقى رادين ليه البال. ينتمي لا ينتمي أكبر قطعا أصغر من أو تساوي أصغر من أو تساوي أكبر قطعا
فهمتوا هادشي اللي كاين؟ يساوي يخالف ينتمي لا ينتمي، يعني اي بروبوزيسيون فيها هادشي كدير لها رانيغاسيون على حسب هاد الجدول اللي عندك هنا. ما يمكنش تعمم، ولكن الجدول خصكم تردوا ليه البال. الجدول ديال البروبوزيسيون ولا نيغاسيون ديال البروبوزيسيون غير كمعطى، اما في القسم راه ما يعطيكمش الجدول، فقط هذيك الديفينيسيون وانت تلاقي من الديفينيسيون دير لا نيغاسيون اي بروبوزيسيون تعطيك في التمرين. دابا فهمتوا الرابير، فهمتوا الجدول، ودابا ناخذوا التمارين اللي عطيتكم ونديروا لهم تصحيح. تمارين ناخذوا بروبوزيسيون بي 1 عطيتكم فيها جذر 10 أصغر قطعا من جذر 2 زائد جذر 3 زائد جذر 5. ياك هذه هي البروبوزيسيون نيميرو 1. طلبت منكم تحددوا لا نيغاسيون ديال بي 1. كيفاش كنرمزوا لا نيغاسيون ديال بي 1؟ كنرمزوا ليها بي 1 بار إذا لا نيغاسيون ديال أصغر قطعا هي أكبر من أو تساوي. دونك بدات لنا جذر 10 أكبر من أو تساوي جذر 2 زائد جذر 3 زائد جذر 5. صافي، هذه هي لا نيغاسيون ديال بي 1. دونك نمشيو لبي 2. بي 2 شنو عندنا في بي 2؟ عندنا quel que soit x appartient à moins، ياك هنايا moins x au carré زائد x عندنا زائد 1 أكبر قطعا من الصفر. دونك إلا نديرو لا نيغاسيون قلت لكم quel que soit لا نيغاسيون ديالهم، لا نيغاسيون ديالها هي inexiste. دونك اشنو غنديرو؟ P2 bar inexiste x appartient à moins بحيث x au carré زائد x زائد 1 أصغر من أو تساوي صفر. دونك هذه هي Px أكبر قطعا من A. دونك لا نيغاسيون ديال Px أكبر قطعا من A هي Px أصغر من أو تساوي A. صافي، دونك هذه لا نيغاسيون ديال بروبوزيسيون نيميرو 2. دونك نمشيو لبروبوزيسيون نيميرو 3. اش فيها؟ فيها inexiste q appartient q بحيث q عندنا أكبر قطعا من q au carré. دونك إلا رديتو معايا البال، رد معايا البال يعطيك هذه. دونك إلا بغينا نديرو لا نيغاسيون ديال inexiste q appartient q، دونك شنو هي لا نيغاسيون ديالها؟ P3 بار غتولي عندنا quel que soit q appartient q عندنا q أصغر من أو تساوي q au carré. دونك هادو خصكم تضبطوهم مزيان، ردوا لهم البال. دونك نمشيو بروبوزيسيون نيميرو 4. عندنا بروبوزيسيون نيميرو 4 اش فيها؟ inexiste A appartient Q بحيث عندنا جذر 2 أصغر قطعا من A أصغر قطعا من جذر 3. شوف هنا كاينين العلماء، عرفتي العلماء شنو داروا لي هنايا؟ كسبتوا لي التلاميذ الأجوبة ديال هذا العجب هذا وقالوا لي جذر 2 أكبر من أو تساوي A أكبر من أو تساوي جذر 3. لا، خطأ. هاد البروبوزيسيون خاصنا بعدا نعاودو نقادوها. دونك هاد البروبوزيسيون اشنو هي بعدا؟ دونك رد معايا البال. P4 راه هي inexiste A appartient Q، ورد معايا البال الله يرضي عليك، racine de أصغر قطعا من A et A أصغر قطعا من جذر 3. خصك تفصلها. عندنا جذر 2 صغار من A et A عاوتاني صغر من 3. دونك شنو كنستنتجو من هذا؟ أن A محصور بين جذر 2 وجذر 3. دونك هذه هي اللي بدي لها لا نيغاسيون. اشنو هي لا نيغاسيون ديال اي؟ قلناها سابقا في الفيديو، هي او. دونك اشنو تولي لا نيغاسيون ديال بي 4؟ كتولي عندنا quel que soit A appartient Q، quel que soit A appartient Q racine de رد معايا البال أكبر من أو تساوي A و A أكبر من أو تساوي racine 3. وردوا البال لهاد لا نيغاسيون ديال بي 4. رد لها البال. بروبوزيسيون نيميرو 5. عندنا بروبوزيسيون نيميرو 5 شنو هي؟ هي جذر 9 إيكال 3. هذه كتامبليك ليا جذر 2 يخالف ليا ناقص 1. دونك رد معايا لها عافاك. شنو غادي نديرو لهاد لابليكاسيون؟ لابليكاسيون باش كنحكمو عليه. لابليكاسيون كاينه جوج طريقات، يا اما غتستعن بالجدول الحقيقه ديال لابليكاسيون وان شاء الله غادي ندير لكم دابا باش تعرفوا، وغادي نعطيكم شنو هو بي امبليك. شنو هي بي امبليك؟ بي امبليك ساهله معنا. دونك تبع معايا مزيان ديفينيسيون. وتبع لا بروبوزيسيون بي بار و كي غادي نقول و يمكن نقولوا بي بار او كي
بروبوزيسيون اللي هي بي بار و كيو ما هي الا عباره عن امبليكاسيون اللي هي بي امبلي كيو. دونك الا بغيت نحيد بي امبلي كيو عندي الحق نحيد بي امبلي كيو ببي بار او كيو. دونك هاد البروبوزيسيون اللي عندنا الفوق عندنا الحق نغيروها باش نغيروها بهاد العباره هذه العباره. دونك شنو غادي ندير؟ هادي نديرو ليها الار ديالها وهذا غنغيروه وهذه نخلو كيو كما هي. دونك اشنو هي لا نيغاسيون ديال بي بار او كيو؟ شنو هي لا نيغاسيون ديال بي بار او كيو؟ يبقى نسمع معايا مزيان عندنا بين قوسين باش تعقلوا عليها. لا نيغاسيون لا نيغاسيون ديال بي بار او كيو لا نيغاسيون ديال هادشي اشنو هو؟ لا نيغاسيون رد معايا البال هادي بي بار الا درنا لا نيغاسيون اخرى بي بار غتعطينا بي. دونك هادي اش غتخرج لينا بي. والنفي ورد معايا البال النفي ديال او هي اي و كيو نديرو ليها كيو بار. وهذه راه يمكن نكتبو بلاصه هذه نكتبو اي نحيدو هذه نديرو اي وبلاصه هذه نديرو او. دونك رد البال هذه هي اهم حاجه. دونك خلاصه الموضوع بي امبلي كيو لا نيغاسيون ديالها ما هي الا بي اي كيو بار. غنكتبوها هنايا ياك باش تعقلوا عليها. اسمع معايا مزيان لا نيغاسيون de P implique Q et la proposition رد معايا الباب P U Q. دونك ديما لا نيغاسيون ديال P implique Q دائما لا نيغاسيون ديالها كنرمزو ليها ب P I Q بار. دونك اشنو غادي نديرو لا نيغاسيون ديال 5 غادي تعطينا اش؟ ردوا البال بي 5 بار. دونك غنخلو هادي ما نمسوهاش شفتوها بي غنخلوها غتبقى لينا جذر 9 تساوي 3. هاد امبليك لا نيغاسيون قلنا غتعطينا فيها اي دونك غتعطينا اي وهاد البروبوزيسيون اللي كاينه هنا نديرو لها لا نيغاسيون ديالها. دونك هاد البروبوزيسيون ندير لها لا نيغاسيون تعطينا شحال؟ غاسين 3 ايكالا موان 0 صافي. نعاود نديكم مثال اخر باش نتوما تفهموا مزيان. دونك نعطيكم مثال اخر نعتبروا واحد بي اخرى فيها اكس اكبر قطعا من صفر امبليكيه بان اكس و6 زائد 4 اكس زائد 6 تساوي او اكبر قطعا من صفر. دونك الا نديروا لا نيغاسيون ديال هاد البروبوزيسيون خصك ترد البال اشنو هي لا نيغاسيون ديال بي. لا نيغاسيون ديال بي هادي ما غاديش نديرو لها نيغاسيون بي. دونك اكس اكبر قطعا من صفر اي هذا نديرو لا نيغاسيون عطينا اكس او كاري زائد 4 اكس بلس 6 اصغر من او تساوي 0. نعطيكم مثال اخر باش تفهم مزيان. شوف معايا مزيان بي خلاص داريكم كاشيه زايد. الا عندكم مثلا غاسين 2 بلس غاسين 3 بلس اكس هادشي اكبر قطعا من صفر امبليكيه بان غاسين 2 بلس غاسين 3 ابارتيان ا مثلا هذا sur x مثلا appartient à. دونك نبي نديرو لا نيغاسيون ديال هاد البروبوزيسيون ساهله نديرو اش؟ تبع معايا مزيان بي بار هادي غنخلوها جذر 2 زائد جذر 3 زائد اكس اكبر قطعا من صفر ونديرو اي وهادي نديرو لا نيغاسيون ديالها اللي هي غاسين 2 بلس غاسين 3 sur x تنتمي الى دونك هادو هما لا نيغاسيون ديال بروبوزيسيون فيهم لامبليكاسيون. خاصكم تعقلوا على لا نيغاسيون ديال لامبليكاسيون. واهم حاجه عندنا هنايا ردوا البال لامبليكاسيون ديال بي امبليكي ما هي الا واحد بروبوزيسيون اللي هي بي بار او كيو. دونك الا بغينا نديرو لا نيغاسيون ديال لامبليكاسيون عندنا الحق نعوضوه ببي بار او كيو ونديرو لا نيغاسيون ديال بي بار او كيو اللي هو دائما غيكون بي اي كيو بار. نتمنى تكونوا فهمتوا. التلاميذ اللي قالوا لي راه الرابعه كاين كاع التلاميذ قالوا لي بروبوزيسيون نيميرو 4 جاتنا صعيبه ياك جاتكم صعيبه غادي نغيروا هذه البروبوزيسيون ونعطيكم مثال اخر. دونك يتبع معايا بزاف فيكم قلتوا 4 غادي نعطيكم بروبوزيسيون بحالها. دونك حنا عندنا بروبوزيسيون اخرى كان كو سوا كي ابارتيان عندنا مثلا كيو اصغر من او تساوي غاسين 3 sur 2 غاسين
5 plus racine 2. دونك هذه بروبوزيسيون بغينا نديرو ليها لا نيغاسيون ديالها. قبل ما نديرو لا نيغاسيون ديالها عافاكم مع هاد محصور بين ردوه هذا صغر من هذا اي هذا صغر من هذا. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نردو هاد البروبوزيسيون بحال هكا ورد البال quel que soit Q appartient à racine soit sur 2 أصغر من Q et ما نساوهاش Q أصغر من أو تساوي. دونك هذه هي اللي نديرو لها لا نيغاسيون. دونك إلا درنا لها لا نيغاسيون غتولي عندنا دابا اشنو تعطينا quel que soit la négation ديالو il existe Q appartient à هاد جذر 3 على 2 لا نيغاسيون ديال اصغر من او تساوي اكبر قطعا من كيو. لا نيغاسيون ديال اي هي او كيو اكبر قطعا من راسين 5 بلس راسين 2. نتمنى تكونوا فهمتوا لا نيغاسيون ديال هاد النوع ديال لي بروبوزيسيون اللي يقدروا يتحطوا لكم في الامتحان وغادي تشرطوهم يا اخي. دونك نمسح ونمشيو لي بروبوزيسيون اللي بقاو لينا نديرو لهم لا نيغاسيون. Donc, proposition de Paulina, Roma H. Pista, maintenant, quel que soit x appartient à R, il existe A appartient à R, بحيث عندنا x au carré moins ax plus 1 égale à 0. عندنا P7 اللي هي صافي بارك علينا هنا الله يجعل البركه إيكال زيرو. دونك تنديرو على نيغاسيون يعني نكتب بي 7. دونك ردوا معايا البال عافاكم. دونك كيلكو سوا لا نيغاسيون ديالو انكزيست لا نيغاسيون ديالو كيلكو سوا لا نيغاسيون ديالو يساوي لي وخالف ياك. دونك اشنو غندير بي ستار بار او نكتب نون بي ستار او نكتب نافي بي. دونك هنا شنو ندير انكزيست اكس ابارتيان انكزيست لا نيغاسيون ديالو كيلكو سوا A appartient à R. La négation directe هذا هو x au carré moins ax plus 1 تخالف هي أزيرو. ردنا بال اسمع معايا مزيان. الأغراض اللي غادي ترتكبهم في الفرض هو لا نيغاسيون ديال كيل كو سوا x appartient à لا نيغاسيون ديال هذا هو existe x appartient عافاكم. عندك يمشي يدير شي واحد هنا لا تنتمي إلى صافي. دونك نمشيو لا نيغاسيون ديال بي 7. بي 7 اشنو هي بعدا؟ بي 7 هي existe ان appartient à هادشي اللي عطاونا existe a appartient à بحيث اش هنا كيلكو سوا appartient à هنا existe m appartient à quel que soit x appartient à 1 moins x au carré sur 1 plus x au carré أكبر من أو تساوي 1. دونك حنا بغينا نديرو لا نيغاسيون ديال هاد البروبوزيسيون نفس داكشي اللي مالين كنعرفو. دونك غنديرو بي 7 existe quel que soit m appartient à 1 quel que soit هو existe x appartient à 1 عندنا بي أكبر من أو تساوي أ. لا نيغاسيون ديالو بي إكس أصغر قطعا من أ. دونك 1 ناقص إكس أو كاري على 1 بلس إكس أو كاري أصغر قطعا من أن. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد جوج ديال لي بروبوزيسيون لا نيغاسيون ديالها. دونك نمشيو لا نيغاسيون ديال 8 و 9. بي 8 اشنو عندنا فيها existe إبسيلون أصغر من أو تساوي 0 ورد البال كل كو سوا أ أكبر من أو تساوي 0 عندنا أ أصغر أكبر من أو تساوي إبسيلون امبليك ليا بأن إبسيلون عندنا دونك حنا عندنا هنا لا معنى صافي. دونك هادشي اللي عندنا. دونك حنا بغينا نديرو لا نيغاسيون ديال البروبوزيسيون. من الأخطاء اللي يمكن ديرهم هنايا أنك ترد معايا الله عليك تديرو الغلط هو انك تقدر تنفي هادو ياك وهذا غلط. هاد المكملات ما تنفيهمش. هاد المكملات اللي عندك هاد الكونتيفيكاتور اكزيستونسيال كونتيفيكاتور يونيفرسال الا كان عندك واحد البروبوزيسيون فيها امبليكاسيون ما غاديش تنفيهم. شنو اللي غادي ننفي؟ رد معايا بال عافاك. حنا شنو قلنا في الديفينيسيون؟ قلنا بان
la proposition نعاود نكتبها بين قوسين هنا la négation de la proposition P implique Q notée par رد معايا البال اشنو هي بعدا P implique Q اشنو هي P implique Q نكتبها بين قوسين هي P ou P bar ou Q donc la négation ديال P bar ou Q هي H هي P et Q bar donc فهمنا لا نيغاسيون ديال هاد النوع ديال لي بروبوزيسيون اللي فيها لامبليكاسيون شنو بقى دابا نديرو لا نيغاسيون على اش رد معايا البال على هاد لي كونتيفيكاتور ما كنديروش ليهم لا نيغاسيون اللي عندنا بروبوزيسيون فيها كيلكو سوا ملي كان عندنا بروبوزيسيون فيها لامبليكاسيون الله يرضي عليكم دونك اشنو غندير غنكتب existe epsilon اصغر من او تساوي 0 كيلكو سوا ا اكبر من او تساوي 0 هذه هي بي ما هاديش نديرو على نيغاسيون ديالها نديرو ا اكبر من او تساوي ايبسيلون امبليك قلنا الا كان عندكم شي بروبوزيسيون فيها بي امبليك كيو لا نيغاسيون ديالها هي بي اي كيو بار دونك هادي تعطينا اي كيو بار شكون هي كيو هادي هي كيو دونك درنا البار عطينا ايبسيلون كتخالف ليا الزيرو دونك هادي هي لا نيغاسيون ديال البروبوزيسيون اللي عندنا اللي هي بي 8 دونك هادي هي بي 8 بار مفهوم نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا نيغاسيون ديال بي 8 اللي هي سعود ياك وسمع معايا عافاك اسمع هذا اجل عافاك ما سمع معايا مزيان هذا اجل عندنا كالكو سوا اكس ابارتيان ا كالكو سوا اكس ابارتيان ا اكزيست واحد y ابارتيان ا بحيث عندك اكس اصغر من او تساوي y اصغر من او تساوي اكس او كاري دونك بغينا نحددو لا نيغاسيون ديال هاد البروبوزيسيون واش هادي نديرو لا نيغاسيون مباشرة لا اشنو خصك دير خاصك تفرقو شنو نكتب دير هاد البيت سعود بعدا هو كالكو سوا اكس ابارتيان ا ترجمها اكزيست y ابارتيان ا بحيث اكس اصغر من او تساوي y اي ما ننساش y اصغر من او تساوي اكس او كاري ودوك دابا دير هادي لا نيغاسيون هادي دابا دير لها لا نيغاسيون دونك دابا نديرو لا نيغاسيون ديال بي 1 بار شنو تعطينا ان اكزيست اكس ابارتيان ا quel que soit y appartient à x أكبر قطعا من y ou la négation ديال y أصغر من أو تساوي x au carré هي y أكبر قطعا من x au carré. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا لا نيغاسيون ديال بي سو. على نديرو على بركة الله ليكيفالونس. دونك رد معايا بالي عافاك. لا بروبوزيسيون نديرو واحد ديفينيسيون ياك أو نديرو واحد بتيت رابيل على بي كتكافئ هي كيو ياك هذا كيتسمى ليكيفالونس ياك الله يرضي عليك دونك سوا بي et Q deux propositions ورد دابا عافاك لا proposition اسمع معايا مزيان P implique Q et Q رد البال et Q implique P noté par P 4 il y a Q. Donc l'équivalence ما هو إلا P implique Q, Q implique P. صح. Donc عندنا 7 كتعطينا 8 و 8 كتعطينا 7 دونك P كتكافئ Q. دونك 7 كتكافئ 8. عندنا واحد البروبوزيسيون كتستلزم لي واحد البروبوزيسيون وهاد البروبوزيسيون نفسها كتستلزم لينا هاد البروبوزيسيون دونك عندنا الحق نقولوا بان هاد البروبوزيسيون كتكافئ لي هاد البروبوزيسيون دونك ليكيفالونس هو عباره عن مجموع ديال جوج ديال لامبليكاسيون من بي كيو ومن كيو بي صافي رد بالك امتى كيكون ليكيفالونس صحاح ليكيفالونس امتى كيكون صحيح بالضبط كيكون فقط اذا كانوا دوك العبارتين صحيحتين معا او خاطئتين معا دونك بي و كيو خصهم يكونوا صحاح بجوج او يكونوا خطا بجوج حيث الخطا يكافئ الخطا والصحيح يكافئ الصحيح صافي دونك نعطيكم واحد البروبوزيسيون فيها ليكيفالونس ونديروا ليها رد معايا نديروا ليها لا نيغاسيون باش تفهموا لا نيغاسيون ديال لي بروبوزيسيون اللي فيهم بي تكافئ صافي نبداو على بركه الله نعطيكم واحد مثال دونك نعطيكم مثال باش تفهموا واحد كاين اللي سولني على هذه الفقره
دونك عندنا مثلا اكس اس 2 زائد 1 اكبر قطعا من الصفر كتكافئ لي مثلا بان اكس اس 2 زائد 2 اكس اس 4 زائد 1 اكبر قطعا من الصفر. دونك بينا نديرو دابا لهذا الشيء لا نيغاسيون. كيفاش غادي نديرو لا نيغاسيون؟ قبل ما نديرو لا نيغاسيون لهذا الشيء اجي نديرو لا نيغاسيون عامه ديال بي كتكافئ ليا كيو. اشنو هي بي كتكافئ ليا كيو؟ بي كتكافئ ليا كيو هي اش هي بي امبلي كيو اي بي امبلي كيو. دونك اشنو غاديرو؟ اسمع معايا مزيان. بي كتكافئ ليا كيو الا بغيت نديرو ليها لا نيغاسيون اشنو هي بعدا بي كتكافئ ليا كيو؟ هي اش هي بي امبليك كيو اي بي او كيو امبليك كيو. صافي هنا رد معايا دابا هذه هي هذه بي امبليك كيو و كيو امبليك بي. شتي بي امبليك كيو اي كيو امبليك بي. دونك غادي نفرقوا عليهم هاد لا نيغاسيون و لا نيغاسيون ديال اي هي هو. صافي دونك تبع معايا مزيان غيولي عندنا بي امبليك هي كيو با او كيو امبليك هي كيو با. صافي دونك اشنو هي لا نيغاسيون ديال لامبليكاسيون؟ قلنا سابقا دونك اشنو هو بعدا لامبليكاسيون؟ قلنا شنو هو لامبليكاسيون قبل ما نديرو هاد لا نيغاسيون. خلونا لا نيغاسيون هنا دونك البار خلوها هنا عفاكم. دونك بي امبليك كيو اشنو هي بي امبليك كيو؟ بي امبليك كيو هي بي بار او كيو رد البال كيو بار او بي. دونك رد البال عفاك شنو هي بي بار هي بي لا نيغاسيون ديال او هي اي او كيو لا نيغاسيون ديالها هي كيو بار. هنايا نخلو نفسو وهنايا كيو بار هي كيو ولا نيغاسيون ديال او هي اي ولا نيغاسيون ديال بي هي بي بار. دونك خلاصة الموضوع عقل لا نيغاسيون ديال بي ايكيفو كيو او بي كتكافئ ليا كيو هي بي اي كيو بار او كيو اي كيو بار. صافي غادير بي اي كيو بار او تعاود ثاني ترجع دير كيو و بي بار. يعني الا بغيت ديرو لا نيغاسيون ديال هذا العجب غادير لا نيغاسيون ديال هذا اي هذا و لا نيغاسيون ديال هذا اي هذا. هادشي اللي غادير. دونك غادي نطبقو هنايا باش تفهمو مزيان. دونك بي ان بار اشنو هي؟ رد معايا البال. غادي نخليو هذا اكس او كاري زائد واحد اكبر قطعا من الصفر اي ورد البال بينات هذا وهذا اي. دونك غادي ندير اي وندير لا نيغاسيون هذا اللي هي اكس او كاري زائد 2 اكس اس 4 زائد 1 اصغر من او تساوي صفر. بين هاد جوج العبارات غندير او. درت هذا ديك الساعه خليته ما درتش لا نيغاسيون. دابا غادي ندير لا نيغاسيون. دونك لا نيغاسيون ديال هذا اكس او كاري زائد 1 اصغر من او تساوي صفر اي وهذا اللي نخليه اكس او كاري زائد 2 اكس اس 4 زائد 1 اكبر قطعا من الصفر. دونك هذه هي لا نيغاسيون ديال بي 1. نعاود واحد بروبوزيسيون نيميرو 2 باش تفهمو مزيان. غير نصغر هذا الشيء اكس او كاري اكبر قطعا من الصفر امبليك اكس اس 2 زائد 1 اكبر قطعا من الصفر. وندير هنايا تكافئ ليا. دونك هذه هي بي هذه هي كيو. دونك الا بغيت ندير لا نيغاسيون ديال بي 2 غادي نخلي هذا ونرد مع اكس او كاري اكبر قطعا من الصفر اي ورد البال غادي ندير لا نيغاسيون هذا اكس او كاري زائد 1 اصغر من او تساوي صفر و نعاود نحل عاوتاني ونخلي هذا ديك الساعه خليته. دابا ندير له لا نيغاسيون اكس او كاري ندير دابا اصغر من او تساوي صفر وندير عاوتاني اي وندير لا نيغاسيون لهاد الكلمه اللي عندنا هنايا رد البال اكس او كاري زائد 1 اكبر قطعا من الصفر. دونك الا رديتو البال خليت هذا درت لا نيغاسيون هذا عاود درت لا نيغاسيون هذا وخليت هذا. دونك هذا هو لا نيغاسيون ديال ليكيفالون.